j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في حلقة جديدة وفيديو جديدة على القناة ديالي زي بيوتي. كنشكركم حيت كل نهار نتوما اكثر واكثر كتفرجوا فيا وفي لاشين ديالي وكتدعموني وكتابوناو. زيدوا تابوناو باش نزيد نقدم لكم كونتوني اللي نتمنى انه يعجبكم على لاشين يوتيوب ديالي. دونك تابوناو غير هنا، سي غراتوي اي صافي بليزير. ما تنساوش كذلك تخليو لي لي لايك اللي عجبتكم لا فيديو، تخليو دي كومونتير حيت عزيز ليا نقراكم، وتفعلوا الجرس باش ديما يوصلوكم لي نوتيفيكاسيون ديال لي فيديو جداد ديالي. اي بطبيعه الحال ما تنساوش ايغالمون تخلطوا عليا في مون كونت انستغرام زي بيوتي. ديما تما كنعطيكم لي بون بلان لي كود برومو ايتترا. سي بلوز انتراكتيف، سي بلوز رابيد، دونك خلطوا عليا في انستغرام. Et justement c'est sur Instagram que je vous ai posé une question. طرحت عليكم سؤال، قلت لكم واش عندكم شي مشكل اللي ما كرهتونيش نجاوب لكم عليه. يعني اسئله ما غاديش تكون هاد المره متعلقه بيا كونتريرمون لي فيديو ديالي في لاشين يوتيوب، مي هاد الاسئله غادي يكونوا متعلقين بكم نتوما. يعني عندكم شي تساؤل، شي بروبليم وما كرهتوش الجواب. انا بوغ انفو ماشي محلله نفسيه، انا ماشي طبيبه نفسيه، انا ماشي ما قارياش زعما تو سكي بسيكولوجي، ولكن غادي نحاول نعطيكم الراي ديالي من المنطلق ديالي ومن لي زيكسبيريونس بيرسونيل اللي انا دزت بهم. دونك نتمنى اني نفيدكم كامل. بطبيعه الحال نفكركم ونذكركم باللي الا كان عندكم شي مشكل فريمون صعيب اولا شي مشكل نفسي، خاصكم ولا بد ما تمشيو عند الاشخاص المعنيين، يعني سواء دي بسيكولوج، دي بسيكاناليست اولا دي بسيكياتر. دونك سي تري امبورطون. انا هنايا غير باش نجاوب على لي بتي سوسي دو تو لي جور، لي بتي سوسي كوتيديان اللي نقدر نقدم بيتيتر مونطو واحد الحل صغيور عليهم، ولكن طبيعه الحال جو نو سي با سبيسياليزي وانا كومون دير غير مؤهله باش نعطيكم دي ريبونس زعما بروفيسيونيل و سيانتيفيك. يعني غادي نعطيكم غير من المنطلق ديالي اي سولون مون بروبر بوين دو في. شنو نقدر ندير ملي كيكون لامور ماشي ريسيبروك؟ مالوغوزمون ما عندك ما دير. هذا من المنطلق ديالي tu ne peux rien faire. ملي كيكون l'amour pas réciproque tu ne peux pas تبززي عليه انه يبغيك. C'est triste mais c'est comme ça. des fois c'est comme ça. des fois كتبغي شي واحد اللي ما كيبغيكش، ودي فوا كيبغيك شي واحد اللي انتي ما كتبغيهش. Et le fait de revenir à la charge et de revenir à la charge et de revenir à la charge, peut-être que هو غادي يقول هاد la personne m'aime vraiment donc allez je vais me mettre avec elle, allez نكون معاها حيت هي كتبغيني. mais il sera pas là parce que هو باغي، mais parce que il trouve que انتي هو le meilleur choix. et ما كنظنش كو انتي غادي تكوني قابله هاد القضيه ولا عجبك هاد القضيه parce que on peut pas obliger شي حد باش يبغينا. يعني des fois c'est pas possible انك تobliger. يعني des fois ايه ça peut venir avec le temps، mais الاغلبيه ديال الاحيان الا كنتو دوزتو وقت مع بعضياتكم ولكن هو ما كيبغيكش راه tu peux pas l'obliger انه يبغيك، من الاحسن تبركي على راسك وتبكي واحد السيمانه، تبكي وتشهقي واحد السيمانه وتنساي كتبقاي عايشه وسط داك لو بروبليم اللي ما غاديش يتبدل. حاجه واحده اخرى بزاف كيقول لك افورس انكون ظريفه معاه بوتيتر يبغيني، بوتيتر افورس يشوفني شحال ظريفه وشحال زوينه وشحال هادي غادي يبغيني. ايكوت تو برون الريسك، جو تو دي ديريكت. يعني عندك 50% يبدل رايه، 50% ما يبدلش رايه، و 50% ما يبدلش رايه، وتحاولي انت تغيري من الشخص ديالك باش تعجبي شي حد. اي سو ني با اون بون شوز. اللي درتوه ديتفو كو الطبيعه ديال الواحد لو غاتراب. واخا تعي ما تغيري على قبل شي حد، كتجي واحد الوقيته وكترجعي على طبيعتك. من بعد كيبدا يقول لك واش تبدلتي كذبتي عليا، كتدخلوا في دي بروبليم اللي نتوما في غنى عنهم. الواحد ديما خاصو يبقى على طبيعته كيف ما هو. بغيتيني تفاهمنا تباغينا سي بيان، ما تباغيناش الله يسهل. سي ميو دو بلوري ان بون كو بوندون اون سيمين ودوزي لحاجه اخرى كتبقاي عايشه حياتك كامله كتاملي كتبقاي عايشه حياتك كامله كتاملي شي واحد يولي يبغي. J'ai un très grand problème avec les préjugés des gens. Qu'est-ce que tu en penses? Sinon je t'adore bébé. Je vous adore كاملين وشكرا على الحب والدعم ديالكم كل نهار. Je le ressens sur Instagram, je le ressens sur YouTube. شكرا لكم كاملين. لي بريجوجي ديال الناس غادي تشديهم وغادي ديرهم موراك وغادي تزيدي وغادي تراسي طون شومان وما غتبقايش مسوقه ليهم tout simplement parce que crois-moi les préjugés كاينين
غيكونوا que ce soit des préjugés زوينين او des préjugés خايبين. في الاغلبيه ديال الاحيان كيكونوا خايبين، ولكن ما عندك ما ديري للناس. انا وقعت لي مثلا انا البريجوجي اللي كاين لو بلوس ديال اللي كلشي متفق عليه سي انا شابه عياقه، جو سوي سنوب، ما كنعطيش الوقت للناس ايتترا. الوغ سي با فري دو تو. الناس اللي كيعرفوني عارفين هاد القضيه. كيسكو vous voulez que je vous dise؟ ديما بنادم كيقولها ليا، ديما بنادم كيقولها ليا، ديما بنادم كيقولها ليا. واحد النهار تلاقيت بواحد السيده قالت لي بلي اون بيرسون كتعرفها قالت لها انا غادا نتلاقى بزاي بيوتي، تقول لها بون شانس. اوكي دونك مشيت عند ديك البنت قلت لها عافاك هادي صار ديك الشخص، بغيت تقول له علاش من اين منطلق كيبان لها فيا العياقه، واش حيت كنهضر هكا، واش حيت المهم تعطيك اون سول ريزون حيت باش عندها داك البريجوجي عليا. قالت لي اوكي اي جو ريفيان فيغ توا. اوكي دونك لو لوندومان elle revient pas vers moi، كنمشي كنسولها كنقول لها عافاك واش ديك الشخص جاوبك، علاش داك الشخص كيبان ليه بلي انا فيا العياقه، واي؟ كتقول لي الجواب اللي عطاتني هي هكاك. دونك tu es en train de bâtir un préjugé على شي حد غير هكاك، يعني elle m'a pas sorti une seule bonne raison، يعني genre je sais pas كتهضري بفرنساويه ça peut être à partir de ça. المهم شي une raison, une seule raison valable باش une personne تقول عليك شي هضره اللي ما كايناش. et quand je lui ai demandé la réponse c'était هكاك. donc zéro raison. donc هادشي اللي بغيت نقول لك c'est que les préjugés ديال الناس ils partent de zéro raison et malheureusement on peut pas changer ce que les gens كيفكروا فينا. واحسن حاجه ديريها هي خلي كل واحد يفكر شنو ما بغا tant que les personnes اللي مهمين في حياتك عارفين كيفاش دايره، يعني الاشخاص اللي قراب منك، العائله ديالك، خوتك، صحابك، صحاباتك، هادوك الناس عارفينك على حقيقتك، عارفين كيفاش دايره، هادوك هما اهم اشخاص اللي كاينين في حياتك. الا هما قالوا لك شي ديفو فيك تماك tu dois poser des questions وتحاولي تبدلي من داك القضيه اللي فيك ولا داك الديفو اللي فيك. مي طونك سو سون دي جون اللي بعاد عليك واللي شحال من مره البريجوجي ديالهم جاي من هكاك، بات انتي اوكي tu t'en fous et tu traces ton chemin. et le plus important c'est que الناس qui comptent vraiment pour toi عارفين كيفاش دايره. واش تقدري تكوني كتبغي شي واحد وتقوليها له نو وي و نو، ياك وي و نو جو بونس فوالا. الا كنتي كتبغي شي حد انا بور موا وي tu peux lui dire. après ملي كنقول لك وي سمعي مزيان وحلي وديناتك. hyper important, super méga important. il faut t'attendre aux deux éventualités. خاصك تكوني دايره في بالك باللي يمكن له يقول لك حتى انا كتعجبيني، كم يقدر يقول لك انا ما كنديرش فيك وما مسوقلكش وعايش حياتي et j'ai déjà une copine ولا j'ai déjà quelqu'un dans ma vie. donc خاصك تكوني موجده راسك et forte psychologiquement. otherwise الا كنتي كتحسي براسك انه لا قال لك انا ما مسوقلكش ولا انا عندي شي حد في حياتي ولا انا ما بغيتش نكون معاك ولا ما كتعجبينيش، الا كنتي ما غاديش تستحملي هاد الاجابه من الاحسن ما تقولي والو. مي جو دي ديريكت باسكو شوف ماشي خايبه شكون اللي قال لاخر جو تيم، واش انا اللي قلت له كنبغيك ولا هو اللي قال لي كيبغيني. سي با سا لو بلو دور parce que quand tu dis à quelqu'un que tu l'aimes ولا كيعجبك bah c'est toujours flatteur, ça fait toujours plaisir. يعني pour moi c'est juste de l'amour que tu exprimes, c'est une très très belle chose et c'est un très très beau sentiment. فين كيقدر يكون القضيه خطر اولا خايبه هي ملي كتكوني انت ما مستعداش نفسيا انك تقبلي لا ريبونس اللي انت ما كتزينيش. اذا الا كنتي دو جونغ كابابل انك تسمعي الزوينه والخايبه جو هاد سيري قولي لي سنتيمون ديالك لا بيرسون اللي كتبغيها. après si tu penses que tu es du genre ما نقدرش نتحمل شي واحد يقول لي لا ما كتعجبينيش bah écoute خلي لي سنتيمون ديالك عندك ça t'évitera انك تشوكي. je suis en relation à distance, le mec me considère comme une amie mais moi je l'aime trop. شنو ندير؟ ايوا نقول لك tu es pas dans le meilleur des auspices. هادشي اللي نقدر نقول لك سي تري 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 دور ملي كتكوني امي مع شي حد وكيكون واحد كينتظر حاجه وحده اخرى من العلاقه والاخر كيكون فريمون فنيتو غير اون اميتي مع لوتر بيرسون. سي تري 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 دور صراحه ما عرفتش باش نقدر نجاوبك
نقدر نقول لك باللي هاد لا سيتوياسيون الصراحه قاصحه. هاد لا بيرسون انا ا مون سونس ا مون سونس يعني هذا لا في ديالي بيرسونيل ا مون سونس سي با اون بيرسون اللي تقدري تبقاي معاها اون ريلاسيون داميتي صراحه باسكو ملي كيكون نتيا مديفلوبيا دي سنتيمون كثر من ديال لاميتي وهو من جهته عطيك غير لاميتي بوان بار سي تري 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 دور دوزو لنيكست ستيب وتقدروا تقدروا اتونسيون تقدروا دوزو لديك النيكست ستيب انكم تعرفوا اكثر بوغ سورتيغ انصامبل ولكن يقدر ما يبقى لا هذا لا هذا حيت dites-vous qu'une relation amicale ماشي هي une relation amoureuse. Ce ne sont pas les mêmes codes, ce ne sont pas les mêmes exigences اللي كيكونوا لا عندك لا عنده. يعني الا كيبان لك فريمون فيه ان كوتي زوين وعاجبك اون طون كامي تقدري داك لو كوتي اللي عندك في لاميتي معاه ما يكونش عندك في لا ريلاسيون اموروز معاه. يعني دي فوا كيكونوا التطلعات ديالنا غير داكشي اللي غير داكشي اللي كاين في الحقيقه تو سامبلومون باسكو كنقدر نكون انا اميكالمون كنتقبل شحال من حاجه. فور اكزامبل غير باش تفهموني مزيان مثلا انا اون اميتي انا جو سوي طون امي تدري انا بنت اوكي اوني امي يعني بغيتيني على حساب كيفاش انا كنت معاك اون طون كامي. يعني انا ما كنصدقش التليفون ما كنصيفطلكش ميساج توت لي 2 سكوند ما كنطلبش منك اني نشوفك كل نهار ما كنطلبش بيريت منك انك ما تشوفش صحابك بزاف ولا ما تشوفش لي زامي في ديالك ايتترا باسكو بيناتنا اون ريلاسيون اميكال. ابري بوتيتر كو تباغينا دزنا الايطاب وحده اخرى ولكن اتونسيون ليطاب اللي غادي ندوزو ليها بوتيتر ما يكونوش عندنا لي ميم زيكزيجونس. يعني نكون انا هكا اون اميتي مي اون امور جو تونفوا دي تيكستو توت لي 2 سكوند كنعيط لك كل 20 ثانيه كنخنقك ما تشوف لا صحابك لا صحاباتك تشوفني غير انا. يعني هادشي اللي الواحد كيقدر ما يكونش عارفو وكتصدق ما انت بغولاسيون اميكال ما انت بغولاسيون اموروز. هاد القضيه فريمون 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 كتجيني انا حساسه شويه ملي كتكوني كتعرفي لا بيرسون اون طون كامي راه ماشي هو نفس الشخص اللي غادي يكون قبالتك اون طون كامورو ولا اون طون كو ماري ولا اون طون كو فيونسي ولا اون طون كو المهم ريلاسيون بلوس كو لاميتي. يعني خاصك ديري هاد القضيه في بالك ومن بعد عاد خاصكم تشوفوا واش لا ريلاسيون اموروز ديالكم غتصدق ولا ما غتصدقش. واش واحد حتى هو ما كرهش معاك بلوس ولكن غير ساكت. Après tu peux lui dire que tu es amoureuse et هو يكون pas du tout تصدق واحد لو سنتيمون دو جين كبير في لا ريلاسيون اميكال ديالكم باسكو فين ما غادي يتلاقاك يعرفك انت كتبغيه ولكن هو ما مسوق ليكش غادي يكون واحد الحساسيه انت tu seras gêné par rapport à toi-même parce que tu as exposé tes sentiments بحال هكا وما لقيتيش التفاعل ديالو معاك. هو يسرا جيني باسكو سي كو تو لين اي كو دونك دوكو غادي يحاول يكون موان تاكتيل معاك غادي يحاول يكون ما يكونش معاك كيف قبل حيت عارفك انك كتبغيه. دونك سي ان با اللي خاصك تفكري وتفكري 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 فيه كما كنقولوا الف تخميمه ولا ضربه بالمقص باسكو سي اون ايتاب اللي مني كتفوتها ما يمكنش ترجع للور. اون ابوني قالت لي عندها اون بيرت دو شوفو اون الوبيسي جينيتيك. مو اوسي جي اون الوبيسي جينيتيك شعري خاوي كوم فو بوفي الفوار. بون عمر على كي كان مي جي لي جوو شويه خاويين. سي اون الوبيسي جينيتيك يعني شعرك كيخوا من دي زون بيان بريسيز في شعرك. Tu as deux solutions ma chérie, tu as soit la solution ديال PRP يعني tu te fais injecter ton propre sang في راسك باش كينوض الشعر un petit peu plus healthy. Tu as la solution d'utiliser du minoxidil mais ملي كتحبسيه كيقدر المفعول ديالو ما يبقاش يعني كيولي بحال شعرك كما كان avant. Ou tu as la troisième option la plus énorme هي la greffe des cheveux. ما هادو هما لي 3 solutions اللي نقدر نقترح انا en tant que شخص. Après, il va falloir aller consulter le dermatologue ديالكم le médecin ديالكم باش يعطيكم l'avis ديالو ديال بصح يتاكد من انها c'est une alopécie génétique. نزيد encore quelques petites questions et on arrête هاد la vidéo باش ما تكونش طويله. ولا عجبتكم ولا عجبتكم l'idée n'hésitez pas à me laisser des likes اللي عجبتكم. ما تنساوش تخليو لي commentaires et bien sûr تابوناو la chaîne ديالي et bien sûr à travers les likes غنعرف بلي la vidéo عجبتكم et à travers vos commentaires aussi باش علاش لا ندير لكم part 2. Une abonnée qui comment dépasser une rupture. Alors une rupture c'est tout le temps difficile, très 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 dur. صعيب dépasser une rupture parce que كتكون تعلقتي بلا personne كتكون
كتكون يعني ولفتي او دولا دو لامور، كتكون ولفتي داك الشخص، ولفتي تهضر معاه كل نهار، ولفتي تصيفط دي تيكستو معاه كل نهار، ولفتوا تضحكوا مع بعضياتكم. اي بيان سور ملي كتوقع لا روبتور كنتفكروا غير زوينه، ما عرفتش علاش كتنساي كاع داكشي اللي ما كنتيش حامله فيه، اي كتولي كتشوفي كان كيدير لي، كان كيجيب لي، كان كيعيط لي، il était trop mignon. ملي كتوقع لا روبتور كنوليو نتفكروا غير هاد لي كوتي زوينين، سكي في كو لا بين ديالنا كتكبر، لا بين ديالنا كتزاد، ou c'est très très dur à dépasser. اول حاجه نقدر نقول لكم pour dépasser une rupture c'est تعمري وقتك au maximum. quand je dis تعمري وقتك au maximum c'est ماشي forcément بشي حد اخر، c'est pas ça, c'est pas ça d'ailleurs comme attitude à adopter. pour moi تعمر وقتك des activités اللي tu sais que كتموتي عليهم. Tu aimes la danse, bah inscris-toi في des cours de danse. Tu aimes le chant, inscris-toi في des cours de chant. Tu aimes je sais pas faire du cheval, تقيدي ولا ديري شويه de l'équitation. Tu aimes je sais pas shopping. خدمي بزاف جمعي فلوس بزاف باش ديري shopping بزاف. Tu aimes sortir avec tes copines, bah sors à fond avec tes copines. الحاجه اللي elle te passionne واللي كتعجبك ديريها بزاف، وحاولي تعمري وقتك او ماكسيموم دي تروك اللي غادي ينفعوك. قراي لونجلي، قراي لي لونغ، قراي شي حاجه اللي فريمون غادي تنفعك، دي بوكان دو ديفلوبمون بيرسونيل، تفرجي في دي سيري، تفرجي في دي فيلم، يعني فريمون عمري وقتك او ماكسيموم pour essayer de venir à bout, parce que à bout de la rupture. Parce que dis-toi que quand tu rends avec quelqu'un, ce qui est le plus dur هي انك تعمر داك l'espace اللي كان واخد لك في حياتك. كيكون هو لا بيرسون اللي toi tu aimes وهي elle t'aime، كتكون واخده واحد l'espace كبير في حياتك، وداك l'espace ملي كيمشي هو منه كيخرج منه كيخوا فورسيمون. je sais pas عندي بزاف لي بانسو هنا، دونك مثلا tu as هاد l'espace ياك هانتي معمراه به، ايوا مثلا هو هذا هاد l'espace كله بقى خاوي. Donc forcément tu vas sentir son absence, tu vas sentir qu'il est plus là, ou tu vas te sentir seule. Et le meilleur moyen باش انك تحاولي تنسيه سي انك تعمري وقتك بدي زاكتيفيتي اللي فريمون كيريحوك وكيعجبوك، كيعجبك السباس اللي ديالي سبا مهم. fais toi plaisir, c'est le mot d'ordre. تاني شي pour surmonter une rupture تفكري اي حاجه خايبه دارها لك. ça c'est vicieux mais ça aide, je vous le dis. تفكري اي حاجه كان كيقول لك ما ديريها، جو سي با tu étais avec quelqu'un de super genre comment dire ça sans être méchante, possessif, on va dire ça comme ça. كنتي مع شي حد ديبر بوسيسيف كيقول لك لا وشوفيني غير انا وما تخرجيش مع صحاباتك ايتو تفكري هاد اللقطه انه كان كيحرمك من ان دوا ديالك انك تخرجي مع صحاباتك وتحكي حتى نتيا. تفكري فريمون لي بيتي تروك que tu n'aimais pas faire ou essaie de mettre l'accent dessus. à force de te dire شوف كيفاش انا دابا عايشه، شوف je fais ce que je veux dans le bon sens. عاوتاني des fois tu كتولي je fais ce que je veux في ان سونس اللي ما فيها حتى شي معنى، tu fais n'importe quoi. non, je fais ce que je veux dans des trucs اللي غادي ينفعوني حتى moi au niveau de ma personnalité, pour me découvrir moi-même، نكتشف راسي، نزيد نكتشف راسي، نبغي راسي، ندير لي تروك اللي راسي محتاج ليهم. كيما قلت لكم لا دانس، شطحوا، غنيوا، ضحكوا، خرجوا مع صحاباتكم، جوي او بولينغ، فيت لي تروك اللي نتوما عاجبينكم واللي كتحسوا براسكم انكم ملي كديروهم كتحسوا بواحد لو بيان اتر انتيريور. يا كو سا وانك تفكري لي بتي تروك الخايبين اللي فيه اللي غادي يعاونكم انكم ديباسيو لا روبتور ديالكم. اي بيان سور لا ترويزيام شوز نزيدها لكم سيت ما قلتهاش، بلور ان بون بتي كو. يعني ماشي تقول لا ما غنبكيش، نو بكي عليه سيمانه and forget about it. ما تبقايش تبكي كل نهار شويه كل نهار شويه، شدي سيمانه ديال البكا والتنواح وداكشي كامل، ومن بعد relève-toi encore plus forte que jamais وكملي طريقك. alors j'ai une question، ما بقيتش قادره ندير لي طاش اللي خاصني ندير، القرايه، الخدمه، واخا je suis totalement consciente. je pense que quand tu dis que tu es totalement consciente, peut-être que mais je suis totalement consciente, mais je suis totalement. Si tu es totalement consciente que c'est juste pas possible, you can't deal with it. يعني القرايه والخدمه، يعني بدات كدمع باسكو دايره لي لونتي دوبي لونطون اي دو، دونك عيني تقهروا. alors
Je te disais, je pense que tu es consciente peut-être, mais pas totalement, parce que tu ne peux pas être totalement consciente et ما ديري حتى شي حاجه حيت c'est impossible. القرايه والخدمه هما les deux choses, je te le dis, les plus importantes dans ta vie de femme indépendante. Je te le dis de suite. ملي كتكوني قاريه وبخدمتك, dis-toi que tu n'as pas la même vie que ملي كتكوني مثلا قلتي وصافي ما فيا اللي يقرا ما فيا اللي يخدم غادي نتزوج ونجلس في الدار. نو با دو تو. شوف, اول حاجه غنقول لك تفكري ديما باننا عايشين في مجتمع ذكوري. مجتمع ذكوري هي انك شنو ما درتي كامل الولد كيبقى احسن منك. يعني c'est pas qu'on dévalorise الخدمه ديال la femme في مجتمع ذكوري, mais on croit tout le temps que l'homme peut mieux faire que la femme. ما خصناش نزيدو نعطيوهم اسلحه اخرين. فيقي معايا قراي خدمي. Non, c'est très très important. كنقولها بالضحك mais c'est vraiment très important. On vit في واحد لا سوسيتي اللي هي ذكوريه بزاف, دونك المجتمع ديالنا ذكوري كما كنقول لكم. اي المراه خاصها تغودوبلي ديفور باش تبين كما كنقولوا حنات يديها, باش ياخذوها او سيريو, باش يقولوا هاد المراه كابابل ديال بصح. اذا tu vas pas baisser les bras وتقولي لي لا انا بغيت نبقى متكيه في الدار, في اللي يقرا في اللي يخدم. اي واش بغيتي دير تزوجي وتجلسي في الدار؟ زعما هذا هو المنطلق ديالك. Alors je vous le dis de suite, vous n'aurez pas la même vie. الحياه ديال وحده اللي قرات وخدمات ماشي هي الحياه ديال وحده اللي تزوجات وجلسات في الدار. واخا ما عرفت شنو يبان لكم من على برا, ne croyez pas ce que vous voyez, ce n'est pas vrai. ملي كتكوني انت وصلتي لشي حاجه بدراعك وبلا كاباسيتي ديالك وبالمجهود ديالك, غير نافوار ملي كتوصلك شي حاجه بارده فوق بلاطو هكا, سانا غير نافوار. وبقاو ديما يفكرك فيها ويعاود يفكرك فيها ويعاود. هذيك الطوموبيل انا اللي درتها لك, هذاك الصباط انا اللي شريته لك, بلا بيا انت والو. واش بغيتو تسمعوا هاد الهضره؟ جو بونس كو حتى شي وحده فينا ما كيعجبها تسمع هاد الهضره, ياك؟ ايوا باش ما تسمعوش هاد الهضره خاصكم تكونوا كابابل باغ فو ميم. يعني اي حاجه ديروها باسكو قديتو توصلوا ليها نتوما. ايه الحمد لله راه ما خاصنا حتى شي حاجه. on est plus intelligente. je sais الدراري غادي يعايروني في لي كومونتير. je rigole bien évidemment, ماشي حنا ذكا منهم ولا هما ذكا منا, on n'est pas en compétition mais on est aussi intelligente que tout simplement. شي حاجه كيقدروا يديروها كنقدروا حتى حنا نديروها, كيعرفوا يفكروا كنعرفوا نفكروا. je ne sais pas, peut-être غير physiquement on est un petit peu plus faible, et encore il y a des femmes qui sont beaucoup plus fortes que d'autres hommes. يعني il y a pas de raison, باش تقولي لي خاصني نقرا ونخدم ولكن j'en suis consciente mais j'y arrive pas. Il faut que tu te donnes les moyens d'y arriver, et il faut que psychologiquement والدماغ ديالك يكون capable انه ينوضك ويقول لك ها هما لي comment dire لي هما لي بريوريتي ديالك في الحياه. لي بريوريتي ديالك في الحياه هي انك جو نسي با شي حاجه كتعجبك بزاف, جو با كيعجبك الحوايج, شنو كيعجبك, جو نسي با اي حاجه كتعجبك يمكن لك توصلي لها بدراعك الا قريتي وخدمتي. سو عافاكم البنات, زعما فريمون كاع البنات اللي كيتفرجوا فيا, كاع البنات اللي كيقراو في الليسي, كاع البنات اللي كيقراو في كوليج, كاع البنات اللي كيقراو في لافاك, حاجه وحده نقول لكم, ما تسمحوش في قرايتكم وما تسمحوش في خدمتكم. سي super important, je vous le dis. علاش كنقولها ونأكد عليها باسكو جو رونكونتر با مال دو في شاك فوا اللي كيقولوا لي زينب حتى حنا ما بقيتش باغا نقرا, ولا كيقولوا لي والديهم البنت ما بغاش تبقى تقرا ليا في الليسي, باغا دير يوتيوب ايتترا. يوتيوب سي بيان اوكي, مي نو ما تسمحوش في القرايه. يوتيوب دو جور او لوندومان وقع شي حاجه في يوتيوب, سد يوتيوب. شنو غادي ديري انت؟ شنو غادي ديري بلا لي ريزو سوسيو؟ شنو غادي ديري بلا يوتيوب؟ qu'est-ce que tu vas pouvoir faire? Donc vraiment, je vous le dis, les études ou le khidma sont super importantes, surtout pour nous les filles, باش نحققوا ذاتنا, باش نعرفوا ونقدروا نزيدوا نتعرفوا على ريوسنا, باش نديروا داكشي اللي حنا كنحلموا به. حقق الحلم ديالك بوحدك, ما تحتاجيش شي واحد يحققه لك, تو سامبلومون. علاش تعولي على شي واحد اي اسا ميرسي وعلى حساب كانتو هو يقرر فوقاش يشري لك هاد الصباط, هو يقرر فوقاش غادي تخرجي تعشاي في ريستورون زوين. نو, فلوسك في جيبك, dis-toi que tu peux faire tout ce que tu veux. اي باش توصلي ان يكون عندك فلوسك في جيبك, القرايه والخدمه ما تسمحوش فيهم. je vous en supplie vraiment. Et je pense que ça sera tout pour les questions pour هاد المره. Vous m'avez posé une tonne de questions, d'ailleurs je vais supprimer de suite le post parce que sinon supprimer le post parce que sinon
vous allez me poser encore plus de questions et غادي تبقاو frustrés, donc je préfère supprimer le post اللي حطيت على Instagram, donc je viens de le supprimer. Et par contre الا عجبتكم la vidéo ما تنساوش تخليو ليها لي لايك thumbs up pour هاد la vidéo, comme ça نبقى ندير لكم دي فيديو هكذا اللي نعاونكم فيهم في دي بروبليم اللي قد يكون عندكم في الحياه اليوميه ديالكم. Ça fera en tout cas plaisir, je vous donnerai mon avis. Je ne suis pas spécialiste comme je l'ai dit, mais كنحاول نعطيكم الراي ديالي من المنطلق ديالي ومن لي زيكسبيريونس القليله اللي انا عشت في حياتي. thumbs up الا عجبتكم هاد الفيديو باش نعرف عجبتكم. ما تنساوش تخليو لي كومونتير الا بغيتو تشوفوا بارت 2 من هاد الفيديو. ما تنساوش ديروا سبسكرايب للقناه، اشتركوا بالقناه معايا الا عجبتكم باسكو ça fera plaisir et ça me poussera كل مره نبتكر ونفكر فيديوهات جداد اللي يمكن لي نقدمهم لكم على القناه ديالي باليوتيوب. دونك ما تنساوش ما تبخلوش عليا بلي سبسكرايب اي بارطاجيو لا فيديو اللي عجبتكم، لا عرفتوها تقدر تنفع شي واحد من لونطوراج ديالكم. اي بطبيعه الحال ما تنساوش تفعلوا الجرس حتى هو باش ديما يوصلوكم لي نوتيفيكاسيون ديال لي فيديو جداد اللي كنحط على القناه ديالي باليوتيوب. اند ذاتس ات، وندير لكم بوزات كبار ونقول لكم نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.